اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج يا كراب يا كور يا كراب يا كور. في الباتل هغني لك حمائي، قول لي مين هيملى في يوم مكاني. فانا باقي انا باقي عشان اشرف من اني اشوفك راجل. انت ست ستات حد يقوله انه في الباتل شيء رمزي، فالبار مني بيعادل كاريرك كله. فانت هتخسر حتما كتابتك، حتى عجزك جيب لك حقك. مفيش عاطف في حالتك فموت الكلام في حلقك، فعشان تكسب هخليك تبيع في مبادئك. خلاص روحك طلعت مش راجعه، ياللي عشت تابع. قول لي مين يتابعك بعد الباتل، الناس دي هتقول لك باي، عشان اخرك في الفوت 22/7. بعد الباتل الناس دي هتقول لك. فاوعى تفتكر، اوعى تفتكر ان الضعف في جسمك، الضعف الحقيقي هو انك ما تقدرش قوة خصمك. البارات بتلسع بس بتعلمك، يبقى لازم تسمع. هنا كل شيء اجباري، مفيش بعد اذنك. في بطاقتك دي الحاجة الوحيدة اللي اسمي فيها هيجي بعد اسمك. فانا اللي لادي هكسر بيك الحلبة وسط الحضور بصوت الجهور وقوة ألم بعده مش هتشوف. قدامك هنسرع من الصوت أقوى من الموت، صوت ألم يعادل 8 ريختر وبكلمة واحدة بس أكسب الفوت. بس فوز النهاردة بالباتل مش هنهيف أول راوند، هسيبك في آخر الباتل واقف متنبأ بخسارتك زي ما جون سنو واقف قصاد جيش رمزي بولتون هو متنبأ بالموت. انت كريم بس شكلك كده بخيل في البارات. احنا متأخرين بس معانا كريم، فما تقلقوش هنركبه ونوفر مواصلات. بعمل باسمك ميم، مستحيل تكون كريم. احنا مش في رمضان، مالكش في حريم كريم ازاي ومصطفى قمر ان امسح بوشك البلاط. كل اللي انا قلته ده اغلبه مكتوب من 4 سنين. تخيل اني ما احتجتش مستواي الحالي عشان اباتلك بيه الباتل اكابيلا، بس انا هراب عليك لحد ما اعمل منك بيف. قصدي الباتل اكابيلا بس انا هراب عليك بعد ما اعمل منك بيت. فانا جامد، انا جامد لدرجة انك اول ما تشوفني تراهن على مكسبي بشرفك، ولو انا خسرت ساعتها انت خسارتك هتبقى اكبر بكتير. مسألة حياتك بقت في ايدي، كأنك جندي يهودي قاعد في الأراضي المحتلة. فجأة تسمع صوت درون من فوقك شبح حتر رجع لابس لبس ملك الموت وبصصلك من فوق بعد ما دبح كل زمايلك. وكل اللي هتعمله هو انك هتركع على ركبك مستنين أمر بنعايتك. وساعتها هسيبك تعيش، مسدول في حياتك، وهتعرف انك عشت لأن أصدرت قرار بتأجيل يوم مماتك للراوند التالتة. مش في المسابقة ده لحياتك، هديك فرصة تالتة بعد الأولى في الحرب العالمية التانية وبعد ما قتلت زمايلك. بس صدقني مش أنت العرس اللي هقوم عليه الحرب العالمية التالتة. حتى وانت دكتور نفساني فاشل عشان بدكتور تاني بتستعين. لساني اسرع من رجل ميسي، ما هترك فيك شايف وشك خشبتين. انا بعد ما بطل بتلاقي هتبقى منهج ليك وللي بعديك. عايزني ازاي اثق فيك وانت عشان تعرف تثبت انك جامد ممكن تشبه نفسك باسرائيل وانت بتضرب في فلسطين، وبعد الباتل تقول يا جدعان ده كان تشبيه، ومين قال ان القرطاي غابت وغيرها بيتصدر؟ مستواكوا زي الاضاءه بتاعتكوا قبل ما تتصلح، مش شايفين غير ضباب. لساني بينطر ممنوعات فيك وتخدر، طفل ماسك لسانه ومعمر ماسك سفينه على سلك الجيتار بعظيم بيانه قبل ما يتصدر. ايه ده؟ البادي اظلم، شبره بتلعب بالنار واللي مش مننا بيكمر. انا عند رقبتك بطلع فاصل ومش هتعود عشان دي الحاله الوحيده اللي هنشوفها هم فيها عنوان اصلا. ف
في ألمي أوسخ من عنتر وعبلة، ألمي أتقل سبقك قتلك، مش هتكسب ولو مشيت أنا، وألمي هو اللي بتلك. آه ملغمين بالكلام فهتموتوا لو انفجرنا، أعلى منكم فعمركم ما هتشوفوا المقارنة، إحنا الكار فعمركم ما هتشوفوا النقارنة، قتلنا السابع عشان ما كانش جارنا، كان لازم تعرف إن خصمك المرة دي مختلف، هقتلك وهعترف محترف، لو صايع هتفهم براتي، لو مش صايع فبعدها هتنحرف، بالعربية بيك بلف باخدك من الياء للألف، أنا الطيار اللي كل ما يجي بتنجرف. كنت فاكرة كنشف من كده، كنت فاكرة كنشف من كده، طلعت قطرة، دراعي اليمين وبطرك ماليش شبيه، فعمرك ما هتكون ليا بصرة، عمرك ما هتكون ليا ظهر، انت مجرد فقرة، براتي بتسطل، ريحة مخك خمرة، حياتك كلها دم، حتى شهادتك حمرة. حتى شهادتك حمرة، كل 25 بار بيخرج مني بيعمل ثورة، فالنهاردة يوم كل 25 بار بيخرج مني بيعمل ثورة، فالنهاردة يوم مبارك عليك، اعتزل فورا. هخليك تتمنى ان الزمن يرجع بيك وتستنى وما تجيش النهارده، همضيك على شيك بسفور كتير، هخليك عذره بس ضاع شرفها، انا مش قديم بس كفيل اقوم بجيل كتيم وانت مقضيها مع صاحبك، طبعا فاكرين ان بدعي ان كليم ميتين وانتوا مش فاهمين ان محدش يقدر يفرق بيني وبين ستي في الضلمه، بعد الباتل مش هتبقوا ميتين من كلامي رغم انه تقيل، انتوا هتموتوا من رهبه المنظر، مش قالوا لك ما تجيش انت جاي الواحد ما بيهبش الا ربك، مش قالوا لك ما تجيش انت جاي الواحد لسه خارج من السرايا الصفراء، قلمي طلقه بتقطع في احشاء بطنك، لساني صخره ما مشيش انا نهج الرابرز وانت نفس الاسطمبه، صوتي خنجر يغرس في عرور رقبتك، كلامي قصدك بيت الراب سين، اكتشفت نقصك قله اصلك قمت بره بيتي طردك، همجي طفره قلب بدني طفك حبر قلم يصدى مين في صفك، ولا بليك اتصفى قلب كان مصفى. يا اسطى حاسس انك واقع من على البيت وانت مش على بيت اصلا. يا اسطى حاسس انك واقع من على البيت وانت مش على بيت اصلا، كونك بالمستوى ده شكيت انك داخل ريبورتاي واسطه، في الكلام مش هكتر الروح خفيفه دماغي صافيه، بجد فضلت اسال نفسي انت ليه جيت ارضنا وسبت ارضك، فلو في الباتل زون طلعوك عبله اوعى تيجي هنا وتعمل عنتر، لو راوندين مش كفايه فانا معاك لحد الثالثه. جامد فين ده مزمز في المارين ده هنتك في المكان ده اثبت في الملاعب اللي تمتك، انت طاطا ابن بنت بنتك اهتم مثلك، شفت وشك حسيت بخيبه املك او بخيبتك، ضاعت هبتك قلت تغني في هبته رحت تسمع جدك قال لك انت ما شاء الله عليك عار لعيلتنا، بجد فضلت اسال نفسي انت ايه اللي جابك بيتنا، كان في بينا نمره خلصتها بكلمه بكش، كان في جيلنا بذره خلصتها بكلمه بشفره تلمه، كان في جيلنا بذره حاول يبقى منا خد الرزله زي بليا ميكانيكي تس. يو جامد فين ده مزمز في المارين ده هنتك في المكان ده اثبت في الملاعب اللي تمتك، انت طاطا ابن بنت بنتك اهتم مثلك، شفت وشك حسيت بخيبه املك او بخيبتك، ضاعت هبتك قلت تغني في هبته رحت تسمع جدك قال لك انت ما شاء الله عليك عار لعيلتنا، بجد فضلت اسال نفسي انت ايه اللي جابك بيتنا، كان في بينا نمره خلصتها بكلمه بشفره تلمه، كان في جيلنا بذره حاول يبقى منا خد الرزله زي بليا ميكانيكي تسلا، تفكر تيجي تسبق تاخد بلطه في وشك، علي المغيب قادر يصنع اي طفره في جيلنا، صوتها المزيف ما بينكرش ان الاقوى في بيتها الاقوى سفنها في مدينه الاقزام وانا الاطول سنه، ما تستناني بشرح بلساني المطوه وسيف. القرار قرارك، يا تقف تكمل زي الرجاله او تنسحب وساعتها الموت هيكون بانتظارك، انت قبل الباتل كامل الكرامه بعد الباتل الناس هتقوم باحتكارك، كل ما اقول بارين يزداد احتراقك، قادر على صد ضرباتك قادر على عكس معنى براتك، قادر على اهانتك قادر اخليك للقعده حصاله، لسانك حصانه كنت فرصه متصانه، كراب جامد وانت مني متغاظه، كمان سافج وانت بنت حيضانه، كمان باتل تبقى ست في استغاره، انا في الرابسين انتفاضه ممكن اقول رايمز للصبح، اتمنى تكون بتفهم اتمنى تكون واصلالك.